حمود، اهلا وسهلا بك بالكوت. اليوم راح اذوقك اطيب قليه موصليه بالكوت عندنا عن طريقتنا الخاصه. حتى بموصل ما ماكلها. حتى بالموصل ماكو، يقول يعني جربوها هواي عالم، يقولوا لي بالكوت اطيب من الموصل. يلا حبيبي، سوي لنا نفس القليه. صح. هم عليه رغبة قليه موصل. كلش كلش عليها رغبة بالكوت، اللي انا الوحيد اللي جبتها اول بداية للكوت، يعني ماكو واحد كان يسويها بالكوت، والحمد لله وشكر توفيق من رب العالمين هاي. الحمد لله. وهاي اللفة القليه. عاشت ايدك. ايش قد سعر القليه الموصلاويه؟ 3000. 3000. لان لحم خالص، هن كلن عليها الرغبه، لان الاكل من ايد الحجية والحجي وما موجود هذا بالكوت، فعندنا كل فراي عليه رغبه، عندنا القليه، الطماطه واللحم، صدر دجاج، الكبد، كلهن عليها الرغبه، يعني ماكو شيء مميز عن شيء، بس القليه قلت لك لان كانت ما موجودة بالكوت وصارت موجودة والعالم حبتها كلش. يعني كل هاي الاكلات الطيبة حجية تطبخها؟ اي بايد الحجية والحجي. ربي يحفظها ويطول الله يحفظك، رحمه الله على والديك. طريقه القليه الحجية اللي تسويها طريقه يعني هي كلش سهلة، اللحم والليه مال الغنم وبصل وتنطبخ بالدبس. كنا بالكوت ما نعرفها انه بالدبس، يعني العالم من اكلتها اول بداية استغربت الطعم واللحمايه حلو، فهسه لا، هسه حبوها بعد اهل الكوت كلش حبوها، والقليه فشي عندهم. الكبده هم على طريقه اهل السليماني لو؟ لا، الكبد بالسليمانيه هناك احنا نقدر نسويها نحمسها، هسه كنا نسويها سلك، هسه تغيرت الطريقة مالتها شوية، صارت بس كبد وحمس، تقدر اللي يطلب حمس واللي يطلب سلك. وين عنوانكم بالكوت؟ العنوان مالتنا كوت فلكه الشرقية شيشان، مدخل الشيشان، هي هاي الفلكه وهذا المدخل مال الشيشان، احنا بالركن مالته. يا اهلا وسهلا بكل محافظات، اذا جيتوا للكوت تعالوا جربوا اطيب قليه المصلاويه. وكل الانواع الاكلات، كل الهلا بيكم. يعني مال الوالدة. ايش قد سعر البرياني؟ معون ب 2000. معون. اي، سعر المعون 2000، عندنا يوم بالدجاج يوم باللحم. هسه اليوم شنو؟ وهاي اهل الكوت يحبون عليه ال soup مال القليه. ما شاء الله. اي، كل fry. هذا البرياني. هاي القليه المصرية، هاي ذيك اللحمة تكون ترفه كلش. عندك هذا صدر دجاج، هذا هو قص دجاج بس احنا نسميه. شلون طريقة صدر الدجاج؟ التتبيله، ينتبله وينحمس بالدهن وتنضاف للبهارات. هذا صدر دجاج بالطماطه، هم يعني ينحمس ويندار فوق الطماطه. عندك هاي الطماطه باللحم، لحم مثروم، رغم احنا صعود الاسعار بس ما صعدنا الاسعار مؤلفات. يعني الاسعار؟ اي نفس الاسعار، بس ما عدا القليه صارت كانت ب2.5 صارت ب3، بس البقية يعني لا نفس الاسعار ابد ما تغيرت، رغم صعود الاسعار يعني ما بالسوق والعالم اغلبها تعرف يعني صعدت الاسعار، بس احنا ما نصعدها، يعني خلي الفقير ياكل والزنقل ياكل، والحمد لله والشكر. والحمد لله على كل الحمد لله.